عليكم. Attirat ك يعني؟ يا اخو تاع لاص passer passer، احنا ذهب ماشي cassé. واش رايك في la série؟ لا غير جازت ولا اروع، يعني برك فيها شوية les défauts، بصح الله يبارك جازت تضحك كلش، تهضر على المجتمع، تهضر على كما احنا نقولوا الحاجات اللي يصراو لنا. لا هايلة يا اخي، يعطيهم الصحة. غناوها؟ passer وذهب ماشي cassé، passer ذهب ماشي cassé. يا اخو نقول لهم يعطيهم الصحة ويكملوا فيها، malgré tout ما باناش دا كاينه la saison 2. ما كناش متمنيين تخلص البارح يا اخي، ما نكذبش عليك، خلصت البارح كي دخلت 18 جوج ما خرج، كنا حابين تكمل parce que يا اخو والله انتيك تنحي لك حق ربي ما كليتو. سيدي يحيى، ايش حياتك يا اخو؟ رحت سيدة، رحت سيدي يحيى، والله ما رحت كليت طاكوس، حق ربي ما كليتو. او شوف فيها يا نبي العسلي، انت كليت طاكوس، انت حق ربي ما كليتو.